أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها هو الأستاذ الوزاعي يحييكم ويتمنى لكم النجاح والتوفيق في مشواركم الدراسي. سأرافقكم خلال هذه السنة الدراسية بتقديم دروس وتطبيقات حول برنامج السنة الثالثة ثانوي شعبة علوم تجريبية. سنتطرق إلى كل المجالات المقررة في البرنامج بوحداتها المختلفة. نبدأ بالمجال الأول، وهو المجال التعلمي الأول، وهو التخصص الوظيفي للبروتينات. كما نعلم، البروتينات جزيئات متنوعة ضخمة تتدخل في تخصصات ووظائف مختلفة، منها الدفاع عن الذات، تتدخل في النشاط الإنزيمي، في نقل المعلومة العصبية والهرمونية إلى آخره. نبدأ بالوحدة الأولى. الوحدة الأولى وهي تركيب البروتين. تركب الخلية البروتينات حسب حاجاتها لأداء وظائفها المختلفة. أولاً نتطرق إلى تذكير بمكتسبات العام الماضي. تعرفنا في السنة الماضية على أن المعلومة الوراثية تتواجد في مستوى الأديان أو محمول الأديان الموجود في النواة، بينما البروتينات تتواجد في مستوى الهلولة أو السيتوبلازم. بالنسبة للأديان يعتبر دعامة المعلومات الوراثية. هذا الأديان يقسم إلى مورثات أو يتكون من مورثات مختلفة، منها مثلا المورثة رقم 1، المورثة رقم 2، المورثة رقم 3. كل مورثة تشرف على تركيب بروتين. إذا المورثة هذه تشرف على تركيب البروتين الأول رقم 1، المورثة الثانية تشرف على تركيب البروتين الثاني، والمورثة الثالثة تشرف على تركيب البروتين الثالث. إذن كما نشاهد في خلية حقيقية النواة التي تمتلك نواة، المعلومات الوراثية تتواجد في النواة، بينما البروتينات تتواجد في الهلولة، أي في موقعين مختلفين. كما تطرقنا في العام الماضي إلى التعبير المورثي، وهو التعبير عن المعلومة الوراثية في شكل بروتين. إذن ما هو مقر تركيب البروتين؟ 1. إظهار مقر تركيب البروتين. إظهار مقر تركيب البروتين في الخلية. طبعا هل يتم تركيب البروتين في النواة أم في الهلولة؟ لإظهار ذلك
نحضن خلايا بنكرياسية، خلايا عنقودية بنكرياسية في وسط يحتوي على أحماض آمينية مشعة. وبعد 3 دقائق وبتقنية التصوير الإشعاعي الذاتي نجد أن الإشعاع يتمركز في الهيولة، وبالضبط في الشبكة الهيولية الفعالة. إذن لاحظوا خلية بنكرياسية بها نواة، شبكة فعالة، جهاز جولجي، ميتوكوندريات، حويصلات إفرازية إلى ذلك. هذا حويصل إفرازي، هذه ميتوكوندري، وهذا جهاز جولجي. نلاحظ أن كل هذه العضويات تتمركز في الهيولة. نجد بعد 3 دقائق أن الإشعاع يتمركز في مستوى الشبكة الهيولية الفعالة المتواجدة في الهيولة. هذه النتائج تدل على أن تركيب البروتين يتم في مستوى الهيولة. إذن تركيب البروتين يتم في مستوى الهيولة. الآن نتساءل كيف يتم استعمال المعلومة الوراثية لتركيب بروتينات على مستوى الهيولة. إذن ثانيا ندرس انتقال المعلومات الوراثية. يمكن تقديم فرضيات حول كيفية استعمال المعلومات الوراثية الموجودة في النواة لتركيب بروتينات تتواجد في الهيولة. مثلا نقترح الفرضية الأولى، وهي 1. انتقال المعلومة الوراثية الأصلية المتمثلة في الأديان من النواة إلى الهيولة. هذه الفرضية الأولى. ممكن تقديم فرضية ثانية، وهي انتقال نسخة من المعلومة الوراثية من نواة إلى الهيولة. إذن 2. انتقال نسخة من المعلومة الوراثية. إذن هنا نقول نسخة من معلومة وليس المعلومة الأصلية. إذن عندنا فرضيتين. الفرضية الأولى تنص على أن المعلومة انتقال المعلومة الوراثية الأصلية المتمثلة في الأديان من نواة إلى الهيولة. ممكن فرضية أخرى، وهي أن المعلومة الأصلية تبقى في النواة لكن تنتقل نسخة منها إلى الهيولة. نتأكد من الفرضيتين بإجراء تجارب. التجربة الأولى، تجربة 1. نحضن 3 مجموعات من الخلايا في وسط يحتوي على أحماض آمينية مشعة. 3 مجموعات من الخلايا في وسط يحتوي على أحماض آمينية مشعة. المجموعة الأولى، المجموعة 1، هي عبارة عن كريات
دم حمراء أصلية. أصلية معناها تمتلك نواة أو إنشائية للأرنب. إذن كريات دم حمراء أصلية نضعها في وسط يحتوي على أحماض أمينية مشعة. إذن هذه المجموعة الأولى. المجموعة الثانية هي عبارة عن خلايا بيضية للضفدع. خلايا المجموعة 2 هي خلايا بيضية للضفدع، لحيوان برمائي. نضعها في وسط يحتوي على أحماض أمينية موسومة بالنظير المشع.